خرجت فيها طول وعرض. راني ريحت، غسلت وجهي، راني ريح شويه. رباني شو هذا مازال حطيت la photo ولا فيديو. السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم في فيديو جديد، معكم زينو طروادي. Toujours مدينة سيدي بلعباس. شاءت الاقدار راح نغادروا التراب الوطني. كما يقول لك عندنا زبائن داخل الوطن وخارج الوطن. جاتنا خبزه hors بلادنا الجزائر، donc غادي نتبعوها ونشوفوا ربي شحال كاتب لنا. Bon، بغيت نعرفكم ب l'agence de voyage اللي تكلفت لي بالفيزا والبي عند خويا هنا خالدي. غادي تدخلوا ونوريكم، تسمعوا كاع les détails، كاع شي عندهم. ما كاش حاجة اللي كتب لكم ربي تبغوا تروحوا معاهم، الله يسهلكم خوتي. السلام عليكم. السلام عليكم، راكم معنا في وكالة الخالدي للسياحة والاسفار. مرحبا بكم عندنا. راه عندنا العمره، عندنا ال billetterie، كاع الوجهات، عندنا les voyages organisés، عندنا les demandes visa. مرحبا بكم باسعار ان شاء الله تكون في متناول الجميع. المقر وين؟ المقر في Place Carnot حدا la banque BNA. كيما شفتوا l'agence ما شاء الله، ناس متخلقه متربيه. دروك غادي نحكموا طريق، ادعونا ربي نوصلوا المطار بخير ودوك نزيدو نبارطاجيو معكم des moments. السلام عليكم. Highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change. السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما راكم تشوفوا اليوم عندنا وجهه جديده، غادي نخليها لكم surprise. Donc ملي تفرجوا الفيديو خلوا لي في les commentaires ورانا ماشي البلاصه. الحمد لله وصلنا بخير، وصلنا bien. كما راكم تشوفوا مورايا رانا presque عند البوابات، غادي نخرجوا ان شاء الله. نتمنوا ان نوصلوا بخير. غادي نبداو معكم تجربه جديدة ان شاء الله، ودعوا لنا توفيق. دوك نزيدو ندير لكم les vidéos داخل في الكاميرا وان شاء الله ربي يوفقنا. السلام عليكم. Too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay. نقول لكم l'équipe رانا لحقنا bien. انا في l'aéroport، نزلنا من الطياره، دومونديت باش نهضر مع ال pilote تاع الطياره، قال لك c'est interdit منا. بغيت au moins ندير لكم فيديو الداخل تشوفوا تدو information على الطياره، شاف فيها شحال الموتور، شحال ال maximum ال vitesse تاعها. بصح معليش دوك ندير recherche في جوجل ولا ونعطيكم les informations. Pour le moment اللي ماشي récupérer ال bagage، دعونا خوتي بالتسهيل. السلام عليكم. As you fade. عليكم l'équipe، ريكيبيرينا ال bagage الحمد لله. كاين واحد les étapes غادي نحكيهم لكم، vraiment vraiment زعما فيها شوية تعب. دوك من نوصل نحكي لكم كلشي بال détail. ها هو معايا خويا عصام، عصام من خنشله، اش تقول لهم؟ خاوتي abonnez زين وناس ملاح خويا، ربي يحفظهم، معرفة خير ان شاء الله. ربي يخليك عصام. Donc دوك نزيدو ندوكم معانا وتشوفوا l'aventure اللي غتقرا فينا. السلام Told عليكم. your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look. خرجت فيها طول وعرض، نقسم بالله خرجت فيها طول وعرض. راني ريحت، غسلت وجهي، راني ريح شويه. رباني شو هذا مازال ما حطيت la photo ولا فيديو. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to كاين حاجة نسيت باش نقولها لكم، toujours ملي توصل l'aéroport كاينه تشري كارطه كيما هادي، سموها carte NOL. هادي باش تركب بها في المترو، تشريها وتعمر ال crédit، ça dépend شحال تبغي، تبغي 20 40 60 80، تما تقعد انت عندك شحال باغي تعمر وراك تتمشى بها، خاطر على خاطر تشوف شحال باقي لك باش تكمل. Bon انا غادي نطلع reposer دروك l'équipe parce que راني vraiment عيان. كاش حاجة ولا غدوه ان شاء الله نكمل معكم فيديو جديد. تهلاو لي في رواحكم، نموت عليكم وربي يخليكم. سلام.